أسعد فمي لأقول فيك جميلا وطنا تطارحه النسور هديلا يا أيها الملك الذي صاغت به في بيوتهم قد أخضع التنزيل ثم والترتيل أيها الأردنيون أيها العرب أحييكم تحية عربية خالصة وأعتز بكم أينما ذهبت وأينما حللت لأنكم أم العروبة وبكم نخوة الرجال الذين يعرفون كيف يدافعون عن أوطانهم إن في ذكرى الاستقلال لمعنى يشد الإنسان إلى كل معطيات الحياة الإنسانية أبارك فيكم هذا الالتحام أبارك فيكم هذه المحبة الأردنية وكأن الوطن لم يفارقكم لا قلباً ولا روحاً ولا إنسانية إننا نريد لكم هذا الوطن أن يظل مهما أحاطت به الويلات والتحديات في ذكرى الاستقلال الرجولة الأردنية وجيشها وملكها وكل من ينتمي إلى هذا الوطن سيظل فخراً للإنسانية فمبروك عليكم وأهلاً وسهلاً بكم جميعاً.